السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة وصفات صوفيا. كنتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما كتشوفوا واحد الحلوه اللي كتجي غزاله بزاف بزاف لذيذه وسهله ومقادير بسيطه وتحميره الوجه. ان شاء الله كنتمنى تعجبكم. ما نطولش عليكم، ندوزو نشوفوا الطريقه والمقادير. وبالنسبه للمقادير غنحتاجوا اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا عندي هنايا كاس ديال سنيده ديال العنبه، عندي هنايا كاس لاروب ديال العنبه، كذلك ديال زيت المائده، عندي هنا 2 بيضات بحرات المطبخ، عندي خماره وحده ديال ايديال، عندي هنايا النكهه ديال الناطا كما كتعرفوا النكهه رائعه بزاف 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 زوينه. صافي عندي هنا كما قلت لكم 2 بيضات، عندي هنايا الدقيق. هنا الدقيق من الاحسن يكون على حسب الخليط، معلقه صغيره ديال الملح، وهادو بالنسبه للتزيين يعني لوز ايفيلي، وهذاك وهنايا الزبده حتى هي غادي نحتاجها، يعني عندي هنايا نص ربعه. صافي اما هادو غادي نحتاجهم في الاخير في التزيين كما قلت لكم. هذاك عندي تما الحب الملوك معلب. صافي وهاد المقادير كلهم يعني غادي نخلطهم مع بعض، غادي نسبق هادو هما الاولين. صافي من بعد غادي نبدا نضيف عليهم البيض والزبده، وغادي نبقى ندعك بيدي مزيان. اولا انا يعني واحد الطريقه كنديرهم في المولينيكس كيجيوني ساهلين بزاف بزاف بحال هكا. من بعد صافي كنحيدهم من المولينيكس وكنبقى نضيف عليهم الدقيق. نتوما غتشوفوا معايا كنسبق اول حاجه كنسبق هو الزيت، يعني السوائل باش داك الخليط يعني ما يوقفش لينا في المولينيكس. وهنايا من الاحسن الا كانت عندكم شي مولينيكس يعني من نوع يعني عيانه اولا عاديه، يعني من الاحسن بلا ما تستعملوا، يعني كيحتاج هذا الخليط يكون مولينيكس تكون من نوعيه جيده. كما كتشوفوا طربتهم هما الاولين بحال هكا. ها هو الخليط كما كتشوفوا، هادو هما الاولين، هذاك سنيده هي والزيت كما كتشوفوا، حتى ولا الخليط ديالهم بحال هكا. يعني كنسبقوا السوائل كما قلت لكم هما الاولين. دابا غادي نضيفوا الزبده وغادي نضيفوا النكهه ديال الناطا كما قلت لكم. انا كما قلت لكم عندي رابعه ديال نص رابعه ديال الزبده، عفوا نص رابعه، يعني تكون طيب حراره المطبخ، يعني ما تكونش بارده. ونجيو نديروها في هذا الخليط، يعني كتبقى لنا دوك الحبيبات ديالها ما كيبيوش يندمجوا مزيان مع الخليط. صافي هنا غادي ندير هاد النكهه. هنا غندير منها تقريبا واحد 2 معلقات صغار، اولا يعني تقريبا هذيك البواطه كلها. يعني الصراحه النكهه ديالها كتجي لذيذه لذيذه بزاف وزوينه. صافي كما كتشوفوا يعني كتجي مواتيه بزاف بزاف مع داك الكرز. وصافي هنايا كما كتشوفوا هو الخليط بعد ما عاوتاني خلطته ضفت ليه الزبده وعاوتاني خلطوه كيبدا كيعقد شويه. كما قلت لكم هذه كتجي سهله بزاف بزاف، يعني ما فيها لا تعب لا والو، يعني باش ما نبقاو كندعكو ونضيعوا الوقت، يعني كتجينا من السربيه فالمشطلين كتوجد. صافي دابا كنجيبوا هذا الخليط كنصبوه يعني في قصريه ولا شي حاجه يعني تكون واسعه شويه اللي غادي نخلطوا فيها. يعني كما قلت لكم انا هنايا غير نموذج تقريبا كنوريكم يعني غير كميه بسيطه، يعني نتوما راه تدوبلوا المقادير غتخرج لكم كميه كثيره. هنا تقريبا كتخرج لي 1 كيلو اولا تقريبا كيلو وربع تقريبا هاد المقادير اللي عطيتكم. صافي هنا الدقيق كنبقى كنضيف يعني شويه بشويه، يعني وكما قلت لكم الدقيق تا هو على حسب الخليط، يعني وما تجيش ناشفه بزاف وما تجيش يعني تاني مرخوفه. يعني هاد المقادير تقريبا هاد الحلوى يعني الناس كيعرفوها بزاف، يعني كيستعملوها بزاف. هاد العجينه يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه اولا واعره. صافي كنبقى كنضيف وكنجمع في الخليط ديالي حتى كيتجمع، يعني محدين كنشوفوا يعني مازال ما تجمعش. صافي كنعاود تاني نضيف شويه. صافي من بعد غادي نضيف هذيك الخماره. صافي هنا كنزيد دقيق. صافي هنا غنضيف كما قلت لكم الخماره، يعني من الاحسن تضيفوها مع الدقيق وانتم باقيين كتعجنوا، يعني ماشي نخليوها حتى للاخير. صافي وكنحاول انني نبقى صافي نجمع الخليط ديالي كله. يعني صراحه كتجي مسربيه وسهله سهله سهله بزاف بهذه الطريقه اللي قلت لكم تاع اننا كنديروها في مولينيكس. لان كما كنعرفوا يعني الاغلبيه كيبقاو كيديروا الخليط في القصريه وكيبقاو يحكوا بيديهم، داكشي يعني كياخذ لينا وقت كتير. صافي يعني هنا كما كتشوفوا انا بديت كنجمع فيها، بدا العجينه يعني تاعي كتجمع. صافي يعني ما غاديش نحاول نبقى نعجن فيها ولا شي حاجه، يعني فقط انا كنحاول انني ندخل داك الدقيق يعني نمزجو مزيان مع داك الخليط ديالي. وصافي يعني هنا كتكون راه صافي. صافي هنا كنحاول نزيد شويه تاع الدقيق. بغيت لكم يعني واخا نعطيكم انا العبار ديال الدقيق، انا راه ضروري كيكون العبار يعني ديال الدقيق مختلف، يعني كيختلف من واحد لواحد، كاين اللي كيشرب وكاين اللي لا. صافي كنبقى كنجمع في الخليط. صافي هنا تقريبا راه مابقاش خاصها.
يعني كما كتشوفوا صافي، يعني كما باش تعرفوها بلي راها وجدات وتجمعات، ما كتبقاش تلصق لينا في القصريه. كما كتشوفوا القصريه كتبقى كتبان كتبري. صافي هنايا كنعرفوا بلي راه الحلوه ديالنا صافي راه واجده، او العجينه. صافي يعني وما نحاولش انني نكثر على العجينه بزاف، فقط هي كنجمعها. صافي كما كتشوفوا هي راه واجده. صافي كما كتشوفوا هي راه رطبه وكتكور يعني، وباش نعرفوها بلي راه ناجحه وزوينه بزاف يعني خاصها تكون بحال هكا وتكون ما كتشققش. الا درناها طول، الا درنا بحال هكا ولويتها ما تشققش لينا من هذاك الجناب. كما كتشوفوا يعني كيبقاو ليس، كيبانوا كيبريو. صافي هنايا راه الحلوه ديالنا واجده كما كتشوفوا بهذه الطريقه. صافي دابا غادي ندوزو باش ان شاء الله باش نوريكم الطريقه ان شاء الله كيفاش هنايا انا غنوريكم واحد الجوج. يعني نتوما ديروها بحجم اللي بغيتو، يعني هنايا من الاحسن ديروها بحجم يكون صغير يعني في القياس بحال هكا. صافي غنديروا الكميه كلها بحال هكا. غنوريكم دابا غير هادو باش تعرفوا يعني الطريقه. هي طريقه سهله بزاف بزاف صراحه. صافي انا هنايا جبت واحد البيضه يعني طربتها ودرت فيها واحد شويه نتاع الروح الزهر وشويه الخل، يعني داك الخل كيقتل لينا داك الزفوريه البيض. وصافي داك ريحه الزهر كيعطينا واحد النسمه زوينه، واحد الريحه زوينه ديال في البيض. صافي كندوزها بحال هكا من البيض، ومن بعد لوز ايفيلي وكنحطهم بحال هكا. يعني كنستعمل يعني الطريقه كنديرها كلشي. يعني هنايا نجيب شي حاجه ندير بها بحال هكا من الوسط، ندير بها واحد القيبه في الوسط وكنحط وسطها هذيك الكرزه. صافي بحال هكا. وانا كما كتشوفوا هي كتبان لكم صغيور، ولكن من بعد ملي كندخل الفران يعني راه كتزيد الحجم ديالها كيتضاعف. نفس الطريقه درت الثاني للثانيه. صافي كنستمروا بحال هكا حتى كنديروا الكميه كلها اللي عندنا. يعني كما كتشوفوا راه ما كاينش مسهل. ويعني في عوض هذاك لوز ايفيلي تقدروا ديروا زنجلان، تقدروا ديروا كاوكاو كونكاسي اولا لوز كونكاسي اولا يعني اي حاجه عندكم تقدروا تستعملوها، اولا حتى الكوك راه تقدروا تستعملوه. المهم يعني كيبقى الاختيار ديالكم نتوما في التزيين. صافي بحال هكا. صراحه هو كيعطي واحد المنظر زوين بزاف، يعني كتجي راقيه والديكور ديالها كيجي زوين. وهذا كما كتشوفوا تيكون الشكل النهائي ديالنا ديال الحلوه ديال اليوم. هو بالنسبه للفران الطياب ديالها انا كنشعلها غير من التحت وكنطفي الفوق كنخليها منقوس، يعني كطيب على عافيه مهيله. كنتمنى يا ربي تعجبكم. ما تنساوش تشاركوا في القناه وتدعموني بالاشتراكات ديالكم وبالتعاليق الزوينه ديالكم باش ان شاء الله القناه تزيد لقدام بكم وفضلكم. ودائما ان شاء الله نحطوا وصفات جديده. كنتمنى يا ربي تعجبكم. صراحه كيجي مذاق رائع جدا. ونهاركم مبروك وشكرا لكم على المتابعه.